أعزائي المشاهدين في كل مكان، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة من برنامج طب على الهواء على قناة الغد المشرق، وأسعد الله أوقاتكم بكل خير. مرض حلقتنا اليوم على الرغم من أنه يشبه نزلات البرد العادية، إلا أنه من الممكن أن تتطور الحالة وتصبح خطيرة، وخاصة لدى الأطفال في المراحل المتقدمة. ومن الأعراض المميزة له كحة حادة وجافة ومتقطعة، ويتبعها أخذ نفس طويل أو حاد يشبه الشهقة. ويشار إلى أن هذا المرض يمكن أن يصيب الإنسان في أي مرحلة عمرية، ولكن يعد هذا المرض قبل ظهور اللقاحات والمطاعيم المضادة له مرضاً خاصاً بالأطفال الرضع، ولكن الآن أصبح أكثر انتشاراً بين الأطفال الذين لم يكملوا أخذ اللقاحات المضادة له، وأيضاً بين البالغين الذي تعتبر مناعتهم ضعيفة. وإن معرفتنا بتفاصيل المرض، أعراضه وأسبابه، كيفية علاجه والوقاية منه، يجنب الكثير من الأطفال والأمهات عناء الإصابة بهذا المرض الذي يمكن أن يكون قاتلاً في بعض الأحيان. إليكم أهم التفاصيل حول مرض السعال الديكي. السعال الديكي هو عنوان حلقة اليوم. مرض يصيب الجهاز التنفسي عند الأطفال، وممكن يسبب مضاعفات خطيرة ويستدعي العلاج الطارئ. ومن هذا المنطلق نتعرف عليه وعلى أسبابه وعلاجه وكيفية الوقاية منه. ولمعلومات أكثر وأوفى نستضيف الدكتور أكرم البعسي، أخصائي أطفال وحديثي الولادة في مستشفى الريادة الدولي، ليعطينا كل التفاصيل المهمة يلي بنحتاجها عن السعال الديكي. في فقرة الطب البديل لهذا اليوم سنتعرف على التين وعلى كل فوائده المتنوعة والمهمة لصحة الجسم. تابعونا لتستفيدوا أكثر حول ما تحمله لنا الطبيعة من فوائد كثيرة. وما ننسى فقرة سؤال وجواب اللي بنجيب فيها عن أكثر 5 أسئلة شيوعاً تم طرحها عبر رسائل التواصل الاجتماعي. ممارسات خاطئة هي الفقرة المفيدة جداً والمليئة بالمعلومات التي تصحح بعض المفاهيم والخرافات اللي يتداولها الناس. ومن برنامج طب على الهواء نوصل لكم كل ما هو مفيد وصحيح. فالسعال الديكي أو بما يسمى الشاهوق هو عبارة عن عدوى جرثومية تصيب الرئتين والمجاري التنفسية، وهو مرض معدي جدا. تسبب هذه الحالة نوبات من السعال المتكرر قد تستمر 2 أو 3 أشهر أو أكثر، ترافقها صعوبات في أخذ النفس وصفير في الصدر، ويمكن أن تسبب توحكا شديدا للأطفال المصابين به. وتعتبر جرثومة البورتوديلا الشاهقية هي المسبب الرئيسي لظهور مرض السعال الديكي، وتمتد فترة العدوى ما بين أسبوع إلى 3 أسابيع من ظهور الأعراض على المريض. ويمكن للسعال الديكي أن يصيب المرضى في أي فئة عمرية، ويشمل ذلك الرضع والأطفال الصغار، ويواجه الأطفال تحت سن 6 أشهر خطراً متزايداً للإصابة بمضاعفات السعال الديكي. وأيضاً الأطفال الأكبر سناً والبالغين قد يتعرضوا للإصابة للسعال الديكي، ولكن تكون أقل حدة لدى الأطفال الأصغر سناً. والأشخاص الذين سبق وتعرضوا للإصابة بالسعال الديكي يمكن أيضاً أن يصابوا مرة أخرى، وذلك لأن الإصابة بمرض السعال الديكي لا تمنح الإنسان مناعة دائمة ضد هذا المرض، ولكن في الإصابة الثانية تكون أقل حدة وخطورة من الإصابة الأولى. ومن الأشخاص الذين أيضاً قد يتعرضون للإصابة بالسعال الديكي هم الأشخاص الذين أخذوا اللقاح في الطفولة، لأن اللقاح مع مرور الوقت قد يتلاشى. وقد نتساءل عن أسباب الإصابة بهذا المرض. كما ذكرنا فإن جرثومة البورتوديلا الشاهقية هي السبب الرئيسي للإصابة بهذا المرض، وهي عبارة عن جرثومة اكتشفها العالم والباحث بوردت في عام 1906. وتوجد هذه الجرثومة في الإفرازات الأنفية والفموية وإفرازات المجاري التنفسية كالبصاق، وخاصة البصاق الناتج بعد حدوث النوبة السعالية، حيث يكون عادة مملوء بهذه الميكروبات الفعالة. وإن المعقمات الاعتيادية وحتى الماء العادي مع الصابون لها القدرة الكافية للقضاء على هذه الميكروبات، ولكن لهذه الميكروبات داخل الجسم فعالية كبيرة مع شدة المقاومة، وخاصة في الفترة المرضية التي تسبق حدوث النوبات السعالية الخاصة بهذا المرض. وتنتقل العدوى بهذا المرض بطريقتين:
طريقة مباشرة وطريقة غير مباشرة. الطريقة المباشرة تكون عن طريق الرذاذ المتطاير عند السعال من المريض، أما الطريقة الغير مباشرة فهي عن طريق استخدام الأدوات الشخصية لهذا المريض، والتي عادة تكون مملوءة بهذه الميكروبات. ومع الرعاية المناسبة فإن غالبية الحالات المصابة بالسعال الديكي من المراهقين والكبار يتماثلون للشفاء بدون أي مضاعفات. أما السعال الديكي عند الطفل فهي حالة طارئة وخاصة عند الرضيع الذي يبلغ من العمر أقل من 6 أشهر. وتظهر أعراض المرض على 3 مراحل. المرحلة الأولى غالباً ما تكون بسيطة وتشبه نزلات البرد العادية، وتشمل الزكام، الرشح، ارتفاع بسيط في درجة الحرارة، فقدان الشهية، وأيضاً بعض الدموع. وقد يصاحبها سعال جاف تزداد نوباته أثناء الليل، قد يؤدي إلى الاختناق والوفاة، وتمتد هذه المرحلة إلى أسبوع. وأما في المرحلة الثانية فتزداد حدة السعال سوءاً، وتظهر على شكل نوبات مفاجئة شبه تشنجية تزداد أيضاً في الليل، وتكون على شكل نوبات من الزفير المتعاقبة يليها صوت نفس حاد يشبه صياح الديك، ومن هنا جاءت التسمية، ثم يليها قيء. وخلال فترة النوبة يميل لون المصاب إلى الأزرق، وتجحظ العينين، ويتدلى اللسان إلى الخارج. بنهاية النوبة يصاب الطفل بحالة من الإعياء والإرهاق الشديد. تستمر هذه المرحلة من 4 إلى 6 أسابيع. أما المرحلة الثالثة والأخيرة فتقل حدة نوبات السعال حتى تتلاشى خلال شهر إذا لم يحدث أي مضاعفات للمرض. يتم الاتصال الفوري والسريع بالطبيب إذا أصيب المريض بنوبات من السعال الحاد المتقطع، والتي قد يتغير لونه إلى اللون الأزرق أو الأحمر ويليها قيء، أو حدوث سعال مع شهقة في نهاية النوبة. ويتم أيضاً الاتصال بطبيب الأطفال الخاص إذا كان المريض يعاني من نفس الأعراض التي ذكرناها. وإذا كان هناك احتكاك بين شخص مصاب بالسعال الديكي مع طفل صغير حتى وإن تلقى التطعيمات الوقائية ضده، فقد يكون الشخص أو الطفل بحاجة إلى علاج من المضادات الحيوية أو أخذ جرعات منشطة لتجنب العدوى. ويشمل تشخيص السعال الديكي التاريخ المرضي للمرضى مع الأعراض التي يحملونها، بالإضافة إلى الفحص السريري. والتحاليل المخبرية أيضاً مهمة لتشخيص مرض السعال الديكي، وذلك عن طريق أخذ مسحة من الأنف أو الحلق ثم زراعة هذه العينة ليتبين وجود هذه البكتيريا المسببة لهذا المرض، والقيام بفحوصات الدم وبعض الصور الإشعاعية للتأكد من إصابة هذا الشخص بمرض السعال الديكي. أما بالنسبة لمضاعفات السعال الديكي فهي تشمل قسمين: القسم الأول المراهقين والكبار، والقسم الثاني الأطفال والرضع. بالنسبة للمراهقين والكبار فقد يتماثلون للشفاء بدون ظهور أي أعراض أو مضاعفات، وإن ظهرت بعض المضاعفات فإنها متضمنة السعال، بالإضافة إلى ظهور كدمات وكسور في الأضلاع، وكذلك الفطر، وهو عبارة عن بروز غير طبيعي للأمعاء في المنطقة الأكثر ضعفاً في عضلات البطن. أما عند الأطفال الصغار وخاصة لمن هم دون 6 أشهر، حيث تكون المضاعفات لديهم أكثر حدة، وتتمثل في عدوى الأذن والتهاب رئوي، تنفس بطيء أو متقطع، جفاف وخسارة في الوزن نتيجة لصعوبة الرضاعة، تشنجات وتلف في أنسجة المخ. وفي فقرة الطبيب المختص لهذا اليوم نستمع إلى كثير من المعلومات المهمة حول موضوع حلقتنا اليوم. تابعونا. أعزائي المشاهدين متابعي برنامج تبع الهوى، أهلا وسهلا ومرحبا بكم. نحن الآن في مستشفى الريادة الدولي مع استضافة للدكتور أكرم البعسي، أخصائي أطفال وحديثي الولادة، ليعطينا معلومات أكثر حول موضوع حلقتنا اليوم. أهلا وسهلا فيك دكتور، وتشرفنا باستضافتك. قبل ما ندخل بتفاصيل الحلقة حابين تعطينا نبذة عن نفسك. أنا الدكتور أكرم عبد القوي البعسي، استشاري أطفال وحديث الولادة. دكتور، موضوع حلقتنا هو عن السعال الديكي عند الأطفال. حابين تشرح لنا أكثر حول مفهوم هذا المرض.
السعال الديكي هو عدوى جرثومية تصيب الرئتين والمجاري التنفسية، ويعد المرض معديا جدا. يحدث نوبات متكررة من السعال قد تستمر لفترة طويلة من شهر إلى 3 أشهر أو أكثر، ويصاحبه مع اختناق في النفس. تمتد فترة العدوى من أسبوع من بدء ظهور التعرض للمرض إلى 3 أسابيع بعد ظهور أعراض. دكتور، انت قلت انه مرض السعال الديكي هو مرض جرثومي يصيب الرئتين والمجاري التنفسية، لكن منهم أكثر الفئات عرضة للإصابة بهذا المرض. يمكن السعال الديكي أن يصيب أي عمر، ويشمل ذلك الأطفال الصغار والرضع، وتكون أعراض الخطورة كثيرة في الأطفال الذين لهم دون سن 6 أشهر. تظهر أعراض خطيرة. يمكن ظهور المرض للأطفال الكبار المراهقين، وتكون عندهم خطورة المرض أقل من الأطفال الصغار. يمكن أن يصيب المرض الأشخاص الذين يصيبوا في السابق بالمرض السعال الديكي، لأن الإصابة الأولى لا تعطيهم مناعة، وتكون الإصابة في الفترة الثانية أقل خطورة من الأولى. يمكن الأشخاص الذين تم تلقيحهم في فترة الطفولة أن يصيبوا بالمرض، لأن فترة المناعة تتلاشى مع مرور الوقت. طيب دكتور، لو تكرمت تشرح لنا أكثر حول أسباب مرض السعال الديكي وكيف تنتقل العدوى؟ أسباب السعال الديكي هو نتيجة بكتيريا تدعى بالبورتديلا الشهوقية، توجد في الإفرازات الأنفية المخاطية وفي بصاق الجهاز التنفسي، وتكون هذه الميكروبات معدية في داخل الجسم، تكسب مناعة قوية. خارج الجسم تكون ضعيفة، ممكن محاربتها بالمضادات المعقمات الطبيعية مثل الماء والصابون. تنتقل العدوى بطريقة مباشرة، بطريقة الرذاذ عن طريق السعال أو العطس، أو بطريقة غير مباشرة باتصال الأدوات الخاصة بالمريض الملوثة. بعد ما شرحت لنا أكثر حول أسباب هذا المرض وكيفية انتقال العدوى، إيش هي أبرز العلامات والأعراض لمرض السعال الديكي؟ يمر المرض السعال الديكي ب3 مراحل. المرحلة الأولى وتكون أعراض بسيطة تشبه أعراض الزكام، مثل السعال، احتقان في العين، ارتفاع بسيط في درجة الحرارة، فقدان الشهية، مع سعال متكرر وخاصة يزداد أثناء الليل. يميل في هذه المرحلة أو تستمر هذه المرحلة لمدة أسبوع. المرحلة الثانية وتكون تزداد حدة السعال، وتكون عبارة عن سعال متكرر بشكل نوبات متعاقبة مستمرة، يتبعها صوت شهقة يصبح تشبه صوت صياح الديك، ولهذا جاء اسم المرض بنتيجة هذا الصوت. قد يتبعها النوبات المتكررة قي، ويميل الشخص المصاب بالسعال الديكي في هذه المرحلة إلى الإزراق والجحود العينين، وقد يتدلى اللسان، وقد يصاب الطفل في هذه المرحلة بالإعياء الشديد والإرهاق بعد نوبة السعال، وتستمر من 4 إلى 6 أسابيع. المرحلة الثالثة وفيها تقل فترة السعال، نوبة السعال تدريجيا حتى تنتهي وتتلاشى خلال شهر إن لم يدخل المريض هنا في مضاعفات. دكتور، أنت كطبيب أطفال متى تنصح المرضى بالاستشارة العاجلة للطبيب؟ يجب الاتصال بالطبيب فورا عند ظهور أعراض السعال الحاد المتكرر الذي يرافقه تقيؤ أو إحمرار في الوجه أو زرقة. كما يجب على الأهل أن يتصلوا بطبيب الأطفال فورا إذا لاحظوا أن الطفل تظهر عليه نفس الأعراض السابقة، وإذا هناك في احتكاك بشخص مصاب في العائلة مصاب بالسعال الديكي مع طفل صغير وإن كان ملقح، فإنه يجب استشارة الطبيب، لأنه قد يحتاج الطفل أو الشخص مضادات حيوية أو جرعات أو يحتاج جرعات حتى إقامة العدوى. لو تكرمت دكتور تشرح لنا أكثر حول كيفية تشخيص هذا المرض وإيش الفحوصات المطلوبة من المريض؟ يتم تشخيص المرض سريريا من خلال الأعراض المتكررة، نوبات السعال المتكررة. كمان يشخص المرض عن طريق أخذ مسحة من الأنف والفم، وثم زراعة هذه العينة مخبريا للتأكد من وجود البكتيريا أو خلوها من خلال المزرعة. كما قد يطلب الطبيب فحوصات الدم، ملاحظة ارتفاع كرة الدم البيضاء، وقد يطلب الطبيب أيضا أشعة
سينية للصدر حتى يستبعد الأمراض الأخرى التي تشبه في أعراضها مثل السعال الديكي. طيب دكتور، انت قلت انه ممكن يسبب السعال الديكي بعض المضاعفات للاشخاص، ايش هي اكثر المضاعفات بالنسبة للاطفال والبالغين؟ نلاحظ ان هذه المضاعفات تظهر للاطفال الصغار والرضع التي تقل اعمارهم عن 6 أشهر. من ضمن هذه المضاعفات الالتهاب الرئوي الحاد، التهاب الاذن الوسطى، التهاب نزيف تحت الجلد ويسبب كدمات، او نزيف في العين. ويمكن يسبب السعال الديكي الفتق او يسمى الهزل، وهو نتوء غير طبيعي للامعاء في منطقة البطن خلال العضلات الضعيفة، او يسبب جفاف عند الطفل ونقص في الوزن نتيجة صعوبة الرضاعة. ويحدث هناك مضاعفات نادرة جدا، شنقات نتيجة النزف اللي تحصل في الدماغ، وهي نادرة جدا. دكتور، بعد ما تم تشخيص المريض كمريض بالسعال الديكي، كيف تبدأ خطة العلاج وإيش طرق العلاج المتاحة؟ تعتمد فترة العلاج على عمر الطفل، على عمر المريض، يعتمد فترة العلاج على عمر المريض وعلى فترة الإصابة بالمرض. عادة يكون العلاج في المستشفى إذا ظهر أعراض خطيرة وشديدة، أو إذا كان عمر الطفل أقل من 6 أشهر. يعطى المرضى الذين انتقلت إليهم العدوى منذ أقل من 3 أسابيع المضادات الحيوية، وتهدف المضادات الحيوية إلى التقليل من انتشار العدوى ولا تحد من المرض. أما المرضى الذين انتقلت إليهم العدوى بعد 3 أسابيع فإن لا تعطى لهم أي مضادات حيوية أو علاجات نوعية، لأنه في هذه الفترة لم يكونوا قادرين على انتقال العدوى. إذا تم علاج طفل في المنزل فإن الطفل قد يحتاج مضادات حيوية كثير من السوائل، وقد يحتاج الطفل إعطاء بعض الأدوية والمسكنات الخافضة للحرارة مثل البارستامول والإيبوبروفين. في الفترة العلاج يجب تجنب أدوية السعال لأنها غير مناسبة للأطفال الصغار، وخاصة الأدوية التي تحتوي على مادة الكودائين التي تسبب الإدمان مع فترة طول استخدامها. دكتور، نحن نعرف إنه الوقاية أهم من العلاج، فإيش هي نصائحك الوقائية لتجنب الإصابة بهذا المرض؟ أفضل الوقاية من السعال الديكي هو التطعيم بلقاح السعال الديكي الذي يترافق مع التطعيم مع التيتانوس وتطعيم الدفتيريا، وهو يسمى بالتطعيم الثلاثي. يجب على الطفل أن يأخذ هذه الجرعات بانتظام على حسب البرنامج الوطني لليمن. كما يجب أخذ المضادات الحيوية. فإذا شخص أصاب في العائلة بالسعال الديكي فيقوم الطبيب هنا بإعطاء المضادات الحيوية لكل أفراد العائلة حتى يحد من انتشار العدوى إلى بقية أفراد العائلة. إذا كانت الشخص يحتاج علاج في المنزل فيجب توفير الراحة له التامة، تكون هناك في غرفة هادئة وباردة حتى تساعده على عملية الاسترخاء والراحة. يجب إعطاء كميات كبيرة من السوائل مثل شرب الماء والعصائر والحساء. ويجب ملاحظة علامات الجفاف عند الأطفال، من ضمن هذه العلامات جفاف الشفاه وعدم الدموع أثناء البكاء أو قلة البول. يجب أيضا أخذ جرعات صغيرة من الأطعمة تكون على فترات متقاربة وتكون أفضل من الوجبات الكبيرة حتى يتجنب القيء نتيجة نوبات السعال المتكرر. يجب استخدام المناديل الورقية أثناء السعال والتخلص منها فورا، غسل الأيدي باستمرار بالماء والصابون، ويجب على بقية أعضاء العائلة إذا كانت شخص مصاب أن يستخدموا الأقنعة المانعة للعدوى. تساعد بخار الماء على تهدئة الرئة وعلى إخراج الإفرازات المخاطية. الاهتمام بنظافة المنزل، أن يكون المنزل خالي من الأتربة والغبار وبعيد عن التدخين التي تعمل على تحفيز السعال. شكرا لك دكتور على كل هذه المعلومات القيمة والمفيدة، ونشكر مستشفى الرياض الدولي على استضافتهم وتعاونهم الدائم معنا. خلونا نكمل بقية فقرات البرنامج. ويعتمد علاج السعال الديكي على عمر المريض وطول فترة العدوى.
عادة ما يتم تقديم العلاج في المستشفى للأطفال تحت سن ال6 سنوات أو الأشخاص الذين يعانون من أعراض شديدة. يعطى المرضى الذين انتقلت إليهم العدوى منذ أقل من 3 أسابيع مضادات حيوية كي يتناولونها في المنزل، وتهدف هذه المضادات إلى إيقاف انتشار العدوى، ولكنها قد لا تقلل من شدة الأعراض. ولا يعطى للمرضى الذين انتقلت إليهم العدوى أكثر من 3 أسابيع أي علاجات نوعية، وذلك لأنهم أصبحوا غير ناقلين للعدوى، كما أن الأدوية لن تحسن من الأعراض. وفي حالة رعاية طفل مصاب بالسعال الديكي في المنزل، فيجب توفير كمية مناسبة من الراحة والسوائل له، بالإضافة إلى إعطائه بعض المسكنات وخافضات الحرارة مثل الباراسيتامول والإيبوبروفين، ومساعدته على التخلص من المخاط. وينبغي تجنب أدوية السعال لأنها غير مناسبة للأطفال من جهة، ولأنها لن تحسن من شدة السعال من جهة أخرى. وبما أن الوقاية خير من العلاج، فإن أفضل وسيلة وقائية لتجنب الإصابة بهذا المرض هو أخذ لقاح السعال الديكي. هذا اللقاح يكون ضمن لقاح الدفتيريا والتيتانوس، حيث يعرف هذا اللقاح بلقاح 3 في 1، وهو أكثر أماناً من اللقاح القديم أو بما يسمى الDTP الذي لم يعد يستخدم الآن. وإذا كان هناك أحد أفراد العائلة يعاني من مرض السعال الديكي، فإن الطبيب سيصف بعض المضادات الحيوية لجميع العائلة، وذلك لتجنب الإصابة بالعدوى بهذا المرض بين الأفراد. وهناك بعض النصائح للتعامل مع مريض السعال الديكي في المنزل. أولاً، تقديم الراحة، وذلك بتوفير غرفة مظلمة هادئة ليستريح ويسترخي المريض. ثانياً، شرب الوفير من السوائل، وذلك عن طريق العصائر والمياه والحساء، فهي تعتبر من الخيارات الجيدة. وأيضاً مراقبة الجفاف عند الأطفال مثل البكاء بدون دموع وعدم تكرار التبول. ومن أجل تجنب القيء بعد كل نوبة سعال، فيجب تقسيم الطعام إلى وجبات صغيرة، وذلك تجنباً للقيء بعد كل نوبة. ومن النصائح أيضاً تغطية الفم عند السعال مع غسيل الأيدي باستمرار. وإذا كان هناك أشخاص أصحاء مع المريض، لابد أن يرتدوا كمامات الوجه. وآخر النصائح الوقائية لهذا اليوم هو تنظيف الهواء، وذلك بجعل المنزل خالياً من الأتربة وأي مثيرات تساعد في حدوث نوبات السعال مثل الدخان. والآن تابعوا هذا الفيديو القصير لمعلومات وتفاصيل أكثر حول مرض حلقتنا اليوم. السعال الديكي هو مرض معدي تسببه بكتيريا البورتديلا، والتي تسبب سعال حاد جدا ويسمى بالنوبة، ويواجه الشخص صعوبة في التنفس. وعندما يصبح أخيرا قادرا على التنفس، يدخل الهواء من خلال ممرات هوائية مغلقة بشكل جزئي، وبالتالي يصدر صوت شهقة، والتي بسببها سمي السعال الديكي باسمها الآخر الشاهوق. بورتديلا السعال الديكي عبارة عن كوكو باسيلاي سلبية الجرام، ومعنى ذلك أنها تظهر بشكل عصا قصير وردي اللون في صبغة الجرام. تنتقل من شخص لآخر عن طريق العطس أو السعال، أو عندما يحدث أن آلاف من البكتيريا تملأ القطرات وتنتشر في حوالي 2 أو 6 أقدام. هذه القطرات يمكن أن تحط في أفواه أو أنوف الأشخاص القريبين، أو يتم استنشاقها مباشرة عبر الرئتين. البكتيريا يمكن أيضاً أن تنجو وتعيش لعدة أيام على الأسطح الجافة، ولذلك يمكن أن تصيبك البكتيريا عبر ملامسة الأسطح مثل مقابض الأبواب الملوثة، وبعدها لمس عينيك، أنفك أو فمك. بورتديلا السعال الديكي تطلق سمومها، وهي عبارة عن بروتينات، والتي تساعد البكتيريا بطرق عديدة للالتصاق وتدمير خلايا الجهاز التنفسي. وتبدأ مع 3 سموم: فيلامنتوس هيموغلوتينين، وبريتاكتين، وإجلوغلوتينيجين، وجميعها تساعد في تثبيت جرثومة البورتديلا للنسيج، والتي تبقى خلال فترة العدوى. بعدها هناك السامة الخلوية، ويوازي الأهداب، وهي عبارة عن بروزات قصيرة الشعر موجودة على خلايا النسيج،
وبالتالي لا تستطيع التحرك للخلف أو الأمام بعد الآن. الوظيفة الطبيعية لهذه الأهداب هي إزالة المخاط أو أي بكتيريا عالقة في المخاط، لذلك توازي الأهداب وتسمح للشاهوق ليبقى ملتصق بشدة لهذا السطح. وهذا أيضا يعني أن المخاط يبدأ في التراكم، والذي يحفز ويثير منعكس السعال الحاد لينظف المجاري التنفسية ويبدأ بتصاعد نوبات السعال. هناك سم آخر وهو سم الشاهوق، والذي أيضا يساعد في تثبيت الشاهوق للسطح أيضا. بالإضافة إلى ذلك سم الشاهوق يسبب زيادة في نسبة الليمفاويات المطلقة في الدم، تحديداً ارتفاع في كمية الخلايا التائية الموجودة بالقرب من خلال بعض الآليات. أولاً، سم الشاهوق يحفز الخلايا التائية لتنقسم ويدفعها لمغادرة الطحال والغدة الدرقية، ويسمح لها بدخول الدورة الدموية، وكذلك تمنعهم من مغادرة الدم والانتقال للأنسجة. سم الشاهوق أيضاً يجعل الأوعية الدموية في أنسجة الجهاز التنفسي أكثر حساسية للهستامين، وهذا يجعل السوائل تتسرب خارجاً بسهولة من الأوعية الدموية للمجاري التنفسية، وبالتالي تتورم المجاري التنفسية وتجعل الشخص يتنفس بشكل أكثر صعوبة، وتسبب صوت الشهقة الكلاسيكية خلال نوبة السعال. وفي الأخير هناك سم يدعى أدينيليت سايكليز، والذي يمنع البالعات من الذهاب إلى مكان العدوى وتحد من قدرتهم القاتلة للبكتيريا التي صممت لابتلاعهم عند وصولهم. وكأن هذا لم يكن سيئا كفاية، فالأدينيليت سايكليز أيضا يحث الفاغوسايتس ليخوضوا موت الخلايا المبرمج وقدرتهم لقتل أنفسهم. عدوى السعال الديكي تبدأ في فترة الحضانة، والتي هي عبارة عن الوقت بين دخول البكتيريا للجسم وبين ظهور الأعراض، وغالباً ما تستمر لمدة أسبوع. خلال هذا الوقت جرثومة البورتديلا موجودة في القصبة الهوائية، ولكن لم تنقسم وتتضاعف كفاية لتسبب ضرراً ملحوظ. مجرد ما يرتفع تركيز البكتيريا، حينها يبدأ تدمير القصبة الهوائية وتظهر الأعراض مثل الاحتقان الأنفي، السعال، وأيضا ارتفاع بسيط في درجة الحرارة، وهذه تسمى التهاب القناة التنفسية وتستمر لمدة أسبوعين. في هذه المرحلة السعال الديكي يكون معدياً جداً بسبب وجود عدد كبير من البكتيريا في القصبة الهوائية، وتجعلهم من السهل أن ينتشروا. بعد ذلك تأتي مرحلة النوبة، والتي تستمر من أسبوع إلى 6 أسابيع أخرى. وبالرغم من أن جهاز المناعة يقاتل ويزيل جراثيم البورتديلا خلال هذه المرحلة، الأعراض تستمر بسبب نشاط هذه البكتيريا عندما كانت حية وقوية. وأكثر الأعراض ملاحظة ويستمر عندما يحصل الشخص على النوبة، وتكون كأنها كرشاش انفجر، وهي عبارة عن نوبة غير متقطعة من السعال ويتبعها شهقة، وتأتي من الهواء المنحدر من المزمار، والتي يظل جزءاً منها مغلقاً ومتورم. القوة العنيفة من هذه النوبة يمكن أن تسبب قيء، انهيار الرئة، وأضلاع مكسورة، ونمشات صغيرة في الوجه، لأن الشعيرات الدموية تنفجر من هذا الضغط. بالإضافة لوجود نوبات سعال حادة أو صوت شهقة، الأطفال الصغار والرضع غالباً ما يعانون من اللهاث، الإزرقاق، انقطاع النفس، ويمكن أن تكون أحداثاً مهددة للحياة تسمى بالALTE خلال هذه المرحلة. نقصان مستوى الأكسجين يمكن أن يسبب مشاكل خطيرة مثل التشنجات والتهاب الدماغ أو حتى الموت. هناك أيضاً ارتفاع خطر الالتهاب الرئوي الناتجة من مسببات الأمراض، والتي تستفيد من حقيقة أن القصبة الهوائية متضررة. أخيراً هناك مرحلة النقاهة، والتي تستمر من أسبوعين إلى 3 أسابيع. خلال هذه المرحلة نوبات السعال تهدأ، وصوت الشهقة يختفي، والمجاري التنفسية تتعافى. من الأفضل تشخيص السعال الديكي في مرحلة الالتهاب، بسبب أن المضادات الحيوية تستطيع أن تستخدم لقتل البكتيريا وتقلل الضرر.
طرق أخرى لمعرفة البكتيريا هي عن طريق أخذ مسحة من الأنف أو الحلق، ويتم زرع البكتيريا في مزرعة والسماح لها بالنمو، وتمييز ال DNA للبكتيريا الحية والميتة عن طريق تفاعل سلسلة البوليميرز. خيار آخر هو استخدام الفلوريسنت المباشر للأجسام المضادة والتي تميز جرثومة البورتديلا. وآخر خيار هو النظر لأمصال السعال الديكي، والذي يعني النظر لرد فعل الأجسام المضادة للسعال الديكي، وغالباً ما يتم تمييزه بعد مغادرته لعدة أسابيع. واحد من أهم المتنبئات لحدة المرض وخاصة في الأطفال الصغار هو درجة الليمفاويات، ولحسن الحظ الأجسام المضادة من لقاح السعال الديكي هي طريقة رائعة لتجنب المرض في المقام الأول أو لتقليل الأعراض إذا حدثت. لقاح السعال الديكي غالباً ما يعطى كجزء من لقاح DTaP، والذي يعتمد على الدفتيريا والتيتانوس والسعال الديكي. اللقاح فعال بنسبة 90% في الحماية من السعال الديكي، لذلك انتشار السعال يحدث فقط في البلدان التي لا يصلها اللقاح، وفي المجتمعات ذوي المعدلات العالية في عدم التطعيم، وبين الكبار الذين تحصلوا على التطعيم منذ فترة طويلة من الزمن، لكن الآن لديهم مستويات انحسار في الأجسام المضادة. لهذا السبب اللقاحات والتعزيز تحتاج لبقاء الحماية. العلاج الرئيسي للسعال الديكي هو مضادات الميكرولايد مثل أزيثرومايسين، والذي يمكن استخدامه عندما تكون البكتيريا ما زالت حية في مرحلة الالتهاب أو بداية مرحلة النوبة. أيضاً من المهم منع انتقال وانتشار المرض بين أفراد آخرين، وخاصة الأطفال الصغار وذوي المناعة المنخفضة، وهذا يتم عن طريق عزل الشخص المصاب بالعدوى وإعطاء مضادات حيوية وقائية لجميع أفراد العائلة المحتكة بالمريض. الأطفال الصغار أقل من السنة غالباً ما يتم مراقبتهم بدقة، وذلك لأن لديهم نظام مناعة غير مكتمل، وقد يصبحون مرضى بشدة، وحتى قد يموتون بسبب السعال الديكي. النساء الحوامل أيضاً يفضل للمساعدة في حمايتهم من الإصابة بالعدوى عن طريق أخذ لقاح السعال الديكي في الفصل الثالث من الحمل، وهذا بسبب أن نظام المناعة لدى الأمهات يولد أجسام مضادة قد تعبر عبر المشيمة وتوفر مناعة سلبية للطفل لأشهر بعد الولادة. حسناً، كمختصر سريع، جرثومة البورتديلا تطلق العديد من السموم والتي تدمر أنسجة الجهاز التنفسي مسببة الشاهوق. بشكل أساسي هناك مرحلة معدية جداً تسمى الالتهاب، مع أعراض مترافقة مثل السعال واحتقان، بعدها مرحلة النوبة ويرافقها نوبات سعال وشهقة، وأخيراً مرحلة النقاهة عندما تتلاشى كل الأعراض بمرور الوقت. في الأطفال قد يسبب انقطاع النفس، ALTS، وحتى الموت. في فقرة الطب البديل لهذا اليوم سنتعرف على فاكهة مشهورة منذ قرون، فهي فاكهة طيبة المذاق وحلوة الطعم، استخدمت في العصور القديمة كبديل عن السكر، وبعض الدول حتى الآن تستخدمها في وقتنا الحاضر كمحلي. كما أنها فاكهة مغذية جدا وقليلة السعرات الحرارية، وتحتوي على العديد من الفوائد الصحية المتنوعة. كما أظهرت آخر الدراسات مساعدة أوراقها في علاج مرض الأكزيما، وأيضا في ضبط مستوى السكر وغيرها الكثير. دعونا نتعرف على التين في فقرة الطب البديل لهذا اليوم. التين من أشجار الفواكه الموسمية، ورد ذكرها في القرآن، ويزرع في غرب آسيا والشرق الأوسط، لكن موطنه يمتد من تركيا حتى شمال الهند. ويزود التين جسم الإنسان بالعديد من الفيتامينات والمعادن والألياف، كما أنه يحتوي على نسبة عالية من السكر والمعادن الرئيسية،
ويمكن الحصول على التين في الأسواق بشكلين، بصورته الطازجة أو الجافة. فالتين الطازج يتوفر في فصل الصيف حتى بداية فصل الخريف، والتين المجفف يحتوي على الطاقة بمقدار 6 مرات أكثر من التين الطازج، لأنه يكاد يكون خالياً من الماء، وبالتالي تكون نسبة فيتامين A وفيتامين B فيه أكبر ب3 مرات من نسبتها في التين الطازج، ويكون مذاقه أحلى بكثير. ولذلك ينصح خبراء التغذية بتناول التين المجفف بديلاً عن قطع الشوكولا وقطع الحلوى والعديد من المواد التي تحتوي على السكر الاصطناعي. والمركب الرئيسي الموجود في التين هو سكر الديكستروز، وتبلغ نسبته 50% من نسبة التين، بالإضافة إلى أنه يحتوي على مجموعة من الفيتامينات مثل فيتامين A وفيتامين B وفيتامين C، ويحتوي على نسب عالية من أملاح الحديد والكالسيوم والفسفور والبوتاسيوم والنحاس، ويحتوي أيضاً على سعرات حرارية عالية. فكل 100 جرام من التين الطازج يساوي 70 سعرة حرارية، وكل 100 جرام من التين المجفف يساوي 270 سعرة حرارية. والآن سنتعرف على فوائد التين العديدة. أولاً، دور التين في خفض ضغط الدم. أكدت الأبحاث والدراسات العلمية الحديثة بأن تناول التين يساعد في خفض ضغط الدم، وذلك لأنه يحتوي على نسبة عالية من البوتاسيوم، فالبوتاسيوم يلعب دورا مهما في تنظيم السوائل وبالتالي خفض ضغط الدم، بالإضافة إلى أنه يقوم بارتخاء الأوعية الدموية وبالتالي السيطرة على فرض ضغط الدم. ويحتوي التين على مضادات قوية للأكسدة، وخاصة مادة الفينول، والتي يحتويها التين الجاف بكمية كبيرة، بحيث تعمل مضادات الأكسدة هذه على حماية البروتينات الدهنية في الدم من الأكسدة، وبالتالي خفض معدل الإصابة بأمراض القلب والشرايين. وبما أن التين يحتوي على نسبة عالية من الألياف، والألياف تلعب دورا مهما في الحفاظ على صحة الجهاز الهضمي، فهي تلين الفضلات وتقي من الإمساك وتحسن عمل الأمعاء. ويحتوي التين أيضاً على مركبات تدعى بالكومارين، وهذه المواد تعمل على تقليل فرص الإصابة بسرطان البروستات، بالإضافة إلى أن تناول التين بشكل منتظم ويومي يساعد في تخفيض نسبة الإصابة بسرطان الثدي والقولون. وهناك مجموعة من الألياف القابلة للذوبان في التين وتسمى البكتين. هذه المادة تلعب دورا مهما في خفض الكوليسترول الضار في جسم الإنسان. وأوراق التين لها الكثير من الخصائص الشفائية، فتحتوي أوراق التين على مركب الديكوتون، والذي يمكن أن يساعد المرضى الذين يعانون من مرض السكري في تقليل كمية جرعة الأنسولين اليومية. فقط قم بغلي 3 أوراق في كوب من الماء وتناولهم مرتين يومياً. تناول 3 تمرات صغيرة من التين يومياً يقلل من الشعور بالتعب والإجهاد، ويحسن عمل الذاكرة في الدماغ، وأيضاً يمنع فقر الدم، وذلك لاحتوائه على نسبة كافية من الحديد. كما يحتوي التين على مركبات تريبتوفان، والتي تساعد في الحصول على نوم هادئ ومريح، فهي تساعد على التخلص من الأرق. ويعتبر التين علاج فعال للبواسير، طبعاً إذا كانت هذه البواسير في مراحلها الأولى أو البواسير التي لا تستدعي تدخل جراحي. فقط قم بتناول 3 تمرات يومياً لمدة شهر وسترى الفرق. وعندما يوضع التين على الجلد يمكنه علاج الالتهابات مثل الدمامل والقروح. فقط قم بسلق التين ثم أقسم الثمرة إلى نصفين، وضعها على المكان الذي به البثور أو الدمامل لمدة من 2 إلى 3 ساعات. ونظراً لمحتوى التين العالي من المياه، فالتين المهروس يعتبر مطهر قوي للجلد ويساعد في التخلص من حب الشباب. التين غني بالكالسيوم، والكالسيوم بديل ممتاز للذين يعانون من حساسية تجاه الألبان، وخاصة الأطفال. فإذا كان طفلك لا يحب الألبان أو مشتقاتها، فيمكنك تعويضه بالكالسيوم من خلال تناول التين. ويحتوي التين على المركبين الأكثر قدرة على منع هشاشة العظام والحصول على كثافة عظمية كبيرة، وهما الكالسيوم والبوتاسيوم. والتين غني بمركبات البنزلدهايد مثل الفينول، والتي تعتبر من مضادات التورم والأورام، كما أنها تعمل على قتل الفيروسات والبكتيريا، وبالتالي الحفاظ على صحة جسم الإنسان.
ووفقاً للمعهد الوطني للعيون أن حوالي 9 مليون أمريكي يعاني أكثر من 40% منهم يعانوا من الضمور البقعي. ويعتقد أن التين يحافظ على حاسة الإبصار، وذلك لأنه يحتوي على نسبة عالية من فيتامين A، ومن المعروف أيضاً أنه يساعد على تحسين الرؤية. ويعتمد أيضاً على التين في علاج مشاكل الشعر كالجفاف والتساقط، وذلك لأن التين غني بالفيتامينات والمعادن التي يحتاجها الشعر. ومع الاستمرار والانتظام في تناوله بشكل يومي فيمكنك الحصول سيدتي على شعر أكثر قوة ولمعان. ومن فوائده الأخرى أيضاً التخلص من حصوات الكلى والمثانة، والتخلص من خشونة الصدر والقصبة الهوائية، بالإضافة إلى أنه يسكن العطش الناتج عن البلغم المالح ويدر البول ويساعد في التخفيف من نوبات السعال. ويحتوي التين على مجموعة متميزة من الفيتامينات، وخاصة فيتامين B الذي يشارك في تفعيل آلية تصنيع كرات الدم الحمراء، ويساعد في استقلاب البروتينات، ويسهل امتصاص معدن المغنيسيوم. هناك بعض الأضرار التي يجب أن نذكرها عند تناول التين. فأوراق التين عند ملامستها للجلد يمكن أن تسبب بعض الحساسية للأشخاص الذين يتحسسون منها، كما أنه يقدر بالشخص الذي يعاني من مرض السكري ويأخذ جرعات الأنسولين. ويستخدم أيضاً أوراق التين بالانتباه لمستوى السكري لديه، وذلك لأنه تناول أوراق التين بالإضافة إلى جرعات الأنسولين قد تسبب هبوط حاد في السكر. والإسراف في تناول التين المجفف يؤذي مرضى الكلى، لأنه يحتوي على نسبة كبيرة من عنصر البوتاسيوم الضار بالنسبة لمن يعاني من اضطرابات الكلى بوجه عام، ومرضى القصور الكلوي بوجه خاص. والإسراف في تناول التين يمكن أن يؤذي المعدة، وذلك لأن التين يعتبر من المصادر الثقيلة، وقد يؤدي أيضاً إلى زيادة الوزن، وذلك لاحتوائه على نسبة عالية من السكر. سنتعرف اليوم في فقرة ممارسات خاطئة عن الكثير من المعتقدات الراسخة في أذهان الناس حول ما هو جيد وما هو سيء لصحة الإنسان، إلا أنها ليست في حقيقة الأمر صحيحة، إذ أثبتت مؤخراً وبطريقة علمية أنها أمور غير صحية، وتصنف بالتالي لدى الوسط الطبي على أنها خرافات طبية. والإشكالية فيها أن هناك بعض الأطباء الذين نراهم أيضاً يكررون هذه الإجابات على مسامع الآخرين. دعونا نتعرف على بعض هذه الأسئلة. هل على الإنسان أن يتناول على أقل تقدير 8 كؤوس من الماء يومياً؟ هل صحيح أننا لا نستخدم إلا أقل من 10% من أدمغتنا؟ هل القراءة تحت ضوء خافت شيء يسهم في إضعاف قوة الإبصار لدى المرء؟ هذه بعض الأسئلة التي يتداولها الناس بشكل كبير، والتي لديهم إجابات لا يقبلون التشكيك فيها. لكن السؤال هو: هل هذه الأمور صحيحة؟ وهل هناك أدلة علمية تثبت ذلك؟ وفي فقرتنا لهذا اليوم بحثنا عن توضيح لهذه الأمور، ووجدنا أنها جميعها خرافات لا تستند على أي أدلة علمية قوية. نبدأ بأول سؤال، وهو كمية السوائل التي يحتاجها الجسم يومياً. لا يوجد أي دليل علمي على أن الحاجة اليومية للجسم من السوائل يجب تأمينها من الماء بكمية لا تقل عن 8 كؤوس منه، بل على العكس، تقول الدراسات أن غالبية الناس يحصلون على كفاية حاجتهم اليومية من السوائل عبر تناول العصير والحليب والمشروبات المحتوية على الكافيين كالشاي والقهوة. وعلى حد قول أحد الباحثين أن تناول كميات كبيرة من السوائل والماء قد تؤدي إلى مشاكل صحية خطيرة. وإضافة إلى ذلك فإن أصل هذه الخرافة يعود إلى تلك النصائح التي قيلت في عام 1945، والتي تقول بأنه من المناسب للبالغين تناول 2.5 لتر من الماء يومياً، وأن أغلب الكمية يمكن توفرها عن طريق الأطعمة التي تدخل لجسم الإنسان.
وعندما يتم حذف الجزء الثاني من الجملة فيتبادر إلى ذهن الشخص أن عليه تناول 2.5 لتر من الماء ككمية منفصلة عن تلك الأطعمة التي تحتوي على السوائل في نظامه الغذائي اليومي. أما بالنسبة لاستخدام الدماغ، وهذه تعتبر أكبر الخرافات المتداولة وخاصة بين الوسط الطبي. الدراسات الإكلينيكية التطبيقية التي استخدمت وسائل متقدمة لتصوير الدماغ ووظائفه الحيوية لم تظهر أبداً أن هناك لا يوجد تفاعل أو مناطق خاملة على الإطلاق، بل حتى تلك التقنيات الدقيقة التي فحصت النشاط الدماغي على مستوى الخلايا الدماغية لم تجد أي فراغات أو أي مناطق خاملة أبداً. وحتى الفحوصات التي يتم إجراؤها على من أصيبوا بتلف في أجزاء من الدماغ جراء إصابات الحوادث أو الجلطات في الأوعية الدموية الدماغية لا تتوافق نتائجها مع من يقولون بأن الإنسان لا يستخدم إلا 10% من طاقة دماغه، لأنها أثبتت أن تلك المناطق التالفة لا تزال لديها مستويات من النشاط. ولعل أصل هذه الخرافة يعود إلى 100 عام مضت، حين أطلقها أحد الباحثين لأسباب مجهولة ودون توفر أي تقنيات حديثة لتقييم نشاط الدماغ. والآن ننتقل إلى تلك المخاوف المرتبطة بالقراءة تحت ضوء خافت مع تأثيره وضرره على قدرة الإبصار. هذه المخاوف ربما مبعثها الإجهاد في العينين في حين القراءة والتركيز البصري في وجود إضاءة ضعيفة، والسبب هو أن الإضاءة الضعيفة تجعل من الصعب على العين التركيز في النظر، وبالتالي تقلل من حركة رمش العين أو إقفال الجفن، وهذا يؤدي إلى جفاف العين. وما يؤكده الاختصاصيون في طب العيون هو أن القراءة حال وجود ضوء ضعيف لا يتسبب في تلف أو ضعف في قدرات الإبصار، بل قد يتسبب في الإجهاد المؤقت الذي لا يؤدي إلى تغيرات دائمة في العين. وكما عودناكم في كل حلقة في فقرة سؤال وجواب نجيب عن أكثر الأسئلة الشائعة التي يتداولها الناس عبر وسائل التواصل الاجتماعي. نبدأ بأول سؤال: هل يمكن تناول وجبة خفيفة قبل ممارسة الرياضة؟ طبعاً يمكن تناول وجبة خفيفة وصغيرة قبل التمرين كقطعة من الفاكهة أو بعض العصائر، ولكن ينصح الخبراء بتجنب تناول وجبات كبيرة أو المشروبات الغازية والتي تحتوي على نسبة سكر عالية، وذلك لأنها تعطي الجسم دفعة عالية من الطاقة ثم يعقبها هبوط مفاجئ لطاقة الجسم. ولذلك يفضل اختيار الأطعمة النشوية مثل قطعة صغيرة من الخبز الأسمر أو الموز، وذلك لضمان استمرار طاقة مستمرة خلال التمرين. أما السؤال الثاني فيقول: ما الفرق بين كل من المخ والعقل والدماغ؟ الدماغ هو الجزء الكامل الموجود في الجمجمة والتي نعرفها جميعاً، وهو يعتبر أهم أجهزة الجهاز العصبي في جسم الإنسان، فهو يجمع المعلومات ويحللها ويسيطر ويدير معظم وظائف الجسم، كما أنه منبع لمعلومات جديدة. أما بالنسبة للمخ فهو أحد أجزاء الدماغ، فالدماغ يتكون من عدة أقسام: المخ والمخيخ والبصلة السيسائية. ويهتم المخ بشكل عام بالوظائف الإدراكية والحسية والعقلية ووظائف اللغة. أما العقل هو ليس جزء من الدماغ، وإنما هو عملية وصف للأنشطة والوظائف العليا التي يقوم بها الدماغ، خاصة تلك الوظائف التي يكون فيها الإنسان واعي بشكل شخصي، مثل الشخصية، الجدل، الذكاء، التفكير، وحتى الانفعال العاطفي يعتبر من العقل. إذن فالعقل هو الذي يميز الإنسان عن الحيوان وليس الدماغ. والآن ننتقل إلى السؤال الثالث ويقول: متى يتوقف جسم الإنسان عن النمو؟ تتوقف المظاهر الجسمانية مؤقتاً بعد تخطي سن البلوغ، ولكن النمو يتغير بشكل مستمر حتى يصل إلى مرحلة الهرم بصورة عكسية مثل انحناء الظهر. وسؤالنا الرابع يقول: أعاني من إرهاق عام،
هل تنصحي بتناول فيتامينات أو أغذية معينة تساعد في التغلب على هذا الشعور؟ الوسيلة الفعالة في تجنب الإرهاق العام تكمن في النوم المبكر والاستيقاظ المبكر مع تجنب الأدوية والمنبهات، فغالباً الأرق هو الذي يسبب الإرهاق العام. والآن ننتقل إلى السؤال الخامس والأخير في فقرة اليوم، ويقول: هل يساعد تناول الماء الدافئ أو الفاتر صباحاً في تذويب الشحوم والتخلص من الدهون الزائدة في الجسم؟ لا فرق بين أن يكون الماء دافئاً أو بارداً، وذلك لأن الماء يأخذ درجة جسم الإنسان بعد شربه، وليس له علاقة بتذويب الدهون، إلا أنه له علاقة في التخلص من السموم وتنظيم عمليات الجسم بفعالية. وفي ختام حلقتنا اليوم نتمنى تكونوا استفدتوا واستمتعتوا بكل المعلومات والتفاصيل حول مرض السعال الديكي، على أمل نلقاكم في الأسبوع القادم بحلقة جديدة ومرض جديد، ومع بعض ننشر المعلومة الصح ونصحح المعلومة الخطأ. دمتم في رعاية الله.